Bonjour mes élèves du primaire secondaire. Notre leçon aujourd'hui en géométrie, leçon numéro 2, la bisectrice d'un angle et partie proportionnelle. Théorème بيقول لي la bisectrice intérieure d'un triangle ou la bisectrice extérieure d'un intérieur ou extérieur au triangle au sommet. Partage les côtés opposés intérieurement ou extérieurement en deux segments dont le rapport de longueur est égal au rapport de longueur des deux autres triangles. Qu'est-ce que ça veut dire ça? أنا عندي triangle هنا ABC وهنا في triangle برضو ABC. التريانجل ده عملت له بيسكتريس اللي هو AD، ده بيسكتريس انتريور اللي هو angle 1 قد angle 2. فبيقول لي الرابور ده هيبقى ايه؟ الرابور بيقول ان BD sur DC، يبقى هو قطع الكوتي دي en deux parties BD و DC، BD sur DC est égal à BA sur AC. égal à BA sur AC. ده البيسكتريس بنسميه انتريور لانه جوه التريانجل اللي ABC الروج ده. هنا التريانجل بتاعنا ABC ده روج، عاملين بيسكتريس بس اكستيريور من بره، فبنعمل برونجمون للكوتي الكبيره دايما وهنعمل بيسكتريس من بره. بيسكتريس على الاكستيريور ده كوب البرونجمون بتاع بي سي اون دي. ففي الحاله دي هيبقى الرجل بتاعتي ايه؟ برضو هو بيعتبر كوب بي سي بس في البرونجمون، هنا كان كوب بي سي سيجمون هنا في البرونجمون بتاعه. فبرضو الرجل هتبقى هي بي دي سور دي سي، بس ركز بقى معايا، بي دي سور دي سي est égal à BA sur AC. BA sur AC. يبقى تاني انا مطرح ما ببتدي كل مره، يعني هنا ابتديت قلنا بي دي سور دي سي ايجالا بي ا سور اسي. نفس الكلام هنا ابتدي من بي دي سور دي سي ايجالا بي ا برضه سور اسي. يبقى دي بتاعت الانتريور ودي بتاعت اللي بيسكتريس اكستيريور. Exemple, ABC est un triangle tel que AB 8, AC 6, BC 7. يبقى عندي 8 و 6 ودي 7. AD ده بيسكتريس l'angle BAC كوب BC en D، عمل كوب BC en D. طبعا بيقول يبقى التيوريم بتقول بتقسمها بارتاج لدو سيجمون، الدو سيجمون دول بيبقوا بروبورسيونيل مع الدو سيجمون التانيين بتوع التريانجل اللي هو AB و AC. Trouver la longueur de BD est égale à la longueur de DC. طيب البيسكتريس بتاعتي بتقول ايه؟ بتقول لو A دي بيسكتريس يبقى اقدر اقول ان دي بي سور دي سي، ان بي دي سور دي سي est égal à BA sur AC. يبقى AB égale à 8 cm، AC est égal à 6 cm، BD 8 sur 6 est égal à 4 sur 3 simplifie، يبقى الرابور BD sur DC égal à 4 tiers. انا عندي BC كلها الفالور بتاعها كله ست، اللي هو الصوم بتاع بي دي بلس دي سي ايجالا ست. يبقى لو انا عملت الصوم بتاعهم بي سي بتاعتي هيبقى ايجالا 7 سنتيمتر. يبقى عندي هنا عايز اجيب الفالور بتاع الدي سي. دي سي هتبقى ايه؟ هتبقى 7 موان بي دي، يعني ممكن اشيل دي سي واكتب مكانها 7 موان بي دي. يبقى 7 موان بي دي au lieu de سي دي. يبقى بي دي sur 7 موان بي دي ايجالا 4 sur 3. لو عملنا سيزو 3 فوا دي بي اهي، 4 فوا 7 28، 4 فوا موان بي دي موان 4 بي دي. يبقى عن 4 موان 4 هتيجي هنا بالبلوس، يبقى 3 بلس 4 7 بي دي تيجال 28، alors بي دي تيجال 4. طبعا بي دي ب 4 وانا عندي الفالور كلها بي سي كلها ب 7، يبقى اعمل 7 موان 4 me donne سي دي ايجال 3 سنتيمتر. Un autre exemple, soit ABC est un triangle, DB est une bisectrice de l'angle B qui coupe AC en D. AC segment يعني جوه. يبقى B est en D. Et AD est égal à 14, CD est égal à 18, AC CD 18, le périmètre du triangle ABC égale à 80. Trouve la longueur de BC و AC. عايز يعرف BC و AC كلها بكام؟ اللي AB، أكيد دي AB. dans le triangle ABC احنا عندنا بي دي ده بيسكتريس، نقول الرجل بتاعتنا يبقى AB sur BC est égal à AD sur DC. AB sur BC égale à AD sur DC، يعني AB sur DC est égal à 14 sur 18. ممكن نعمل simplifie تبقى 7 sur 9، AB sur BC égale à 7 sur 9. هو بيديني البريمتر بتاع التريانجل كله، البريمتر بتاع التريانجل كله égal à 80.
يبقى لو عايز اجيب الفالور بتاعت يبقى AC لوحدها بكام؟ 18 بلس 14 ça me donne 32. يبقى اقدر اقول ان الA B بلس BC الصوم بتاع الدو كوتي هيبقى كام؟ البريمتر كله اللي هو 80 موان 32 ça me donne 48. يبقى الدو كوتي دول الصوم بتاعهم كام؟ 48. فنستخدم البروبرتي بتاعت البروبورسيون بتاعت ثالثه اعدادي، ممكن نجيب الصوم بتاع الاثنين دول ونكتبهم هنا. يبقى AB بلس BC سور BC، وبالتالي هعمل في الثانيه نفس الكلام، يبقى 7 بلس 9 سور 9. يبقى زي ما عملت هنا ده بلس ده فوق في النيميراتور، هعمل ده بلس ده فوق في النيميراتور برضه. يبقى AB بلس BC سور BC égale 7 بلس 9 سور 9. AB بلس BC احنا عندنا الفالور بتاعها égale 48 سور BC، عايزين نجيب الفالور بتاعها. 7 plus 9 ça fait 16. اعمل سيزو عشان يجيب بي سي، يبقى 9 fois 48 sur 16 يبقى بي سي égale 27. طبعا لما اجيب بي سي 27 وانا عندي دي كلها كانت ب 32 اقدر اجيب ا بي، هعمل ال 80 موان ال 32 وال 27 يطلع لي ا بي égale 21. Remarque importante, dans un triangle ABC où AB n'égale pas AC، هنا بيتكلم AB n'égale pas AC يعني التريانجل ده مش ايزوسيل ولا ايكولاترال، تريانجل عادي. AD بيسكتريس دو لونجل بي AC، AD بيسكتريس دو لونجل بي AC، اعمل بيسكتريس انتيريور، وفي عندنا AE بيسكتريس اكستيريور اهو، AE بيسكتريس اكستيريور. طبعا من الانتيريور عندنا بنقول BA sur AC انتيريورمون اتجاه BD sur DC. طب والاكستيريورمون بنقول بي A sur AC برضه هي بس ايجال ايه بقى؟ بي E sur EC. يبقى عندنا بي A sur AC في المرتين، بس مره ايجال دي بي sur DC، مره ايجال بي E sur EC، يبقى كده الاثنين دول ايجال، يبقى دي بي sur DC ايجال بي E sur EC. يبقى الرابور دي مهمه، رابور ما بين الكوتات، يبقى ده sur ده ايجال دي كلها sur ده. Donc DC est partagé intérieurement et extérieurement dans un même rapport et les deux bisectrices dans ce cas sont perpendiculaires. مهم قوي المعلومه دي، اللي sont perpendiculaires هنلاحظ يبقى ان الدي A والAE هم بيسكتريس، واحده انتيريور واحده اكستيريور، دايما الانجل اللي بينهم اللي هو انجل EAD ده يجي 90 ديجري. طبعا لوجيكمون انا عندي ده كله ده انجل بلا 180، ده بيسكتريس وده بيسكتريس، يبقى النقطه والاكس دول مع بعض 90 والبوان والاكس الثانيين دول مع بعض ب 90، ده موتي ده موتي، يبقى الانجل دي A E égale 90. c'est-à-dire ان الدي A البيسكتريس دي A والبيسكتريس A sont perpendiculaires. مهمه المعلومه دي. بيقول لي سي A B plus grand que AC، سي A B plus grand que AC زي الفيجور ده. بيان سور اكيد هيبقى بي دي plus grand que DC اكيد، وبرده بيان سور هيبقى بي E sur E plus grand que EC، ده شيء لوجيك جدا، وده هو اللي قايله. Un autre exemple, soit ABC est un triangle tel que AB ب 6 AC ب 4 BC ب 5 6 و 4 و 5 مديني AD بسكتريس انتيريور وعندي AE بسكتريس اكستيريور كي كوب BC en calculer l'angle de DE، عايز اعرف الفاليو بتاع DE. انا مش هقدر اجيب دي او ان سول بارتي، هجيبها بارتي هجيب دي سي الاول وبعد كده اجيب سي او بكام وبعدين اعمل اديسيون في الاخر. طيب نبتدي بالبيسكتريس بتاعتنا اللي ايه الانتيريور. انا عندي المفروض ان عندي بي دي سور دي سي اتيجالا ايه بقى بي A sur AC، وان ميم طون بي A sur AC اتيجالا بي E sur ايه sur EC، يبقى بي دي sur دي سي اتيجالا بي E sur EC. طيب ايجال كام؟ المفروض ايجال 6 sur 4 و 6 sur 4 بالسامبليفي هيطلع لي 3 sur 2. انا عندي بي سي اتيجالا بي دي بلس دي سي، الاثنين دول بلس بعض ب 5، بس انا عايز اجيب ايه؟ وبي او موان او سي طلع بي سي، يعني البي سي عباره عن بي او موان او سي يطلع لي 5، يبقى ال 5 دي يا اما بي دي بلس دي سي يا اما بي او موان ايه او سي. طيب لو عملنا كومباريزون بالكلام ده استخدمنا البروبريتي بتاعت البروبورشنال، هنلاحظ ان بي دي بلس دي سي سور دي سي ايجال ايه؟ 3 بلس 2 سور 2. احنا قلنا الكلام ده من شويه، عملنا بدل ما بي دي بلس دي سي ده بلس ده سور ده تاني، وهنا يبقى 3 سور 2 3 بلس 2 سور 2. يبقى انا عندي هنا بي دي بلس دي سي بكام؟ ب 5 اتيجالا 5 سور 2. احنا عملنا سيزو طبعا دي سي هتطلع ب
ب 2. En même temps في الناحية الثانية احنا قلنا ال 5 دي هي بي او موان او سي. هنا هنعمل ايه؟ بي او موان او سي. يبقى زي ما عملت هنا بي او موان او سي هعمل 3 موان 2. يبقى فوق بي او موان او سي سور او سي يبقى 3 موان 2 سور ايه؟ سور 2. بروبريتي بتاعت تروزيام بريباراتوار. بي او موان او سي اللي هو 5 وهنا 3 موان 2 يبقى 1 سور 2. نعمل سيزو 2 fois 5 sur 1 يبقى او سي تجعل 10 سنتيمتر. طيب on obtient بقى في الاخر ايه؟ انا وصلت ان دي سي ب 2 و او سي ب 10. دي 2 ودي 10. هو كان عايز دي او كلها يبقى عامل 2 بلس 10 يجعل 12 سنتيمتر الاديسيون بتاع الاثنين مع بعض. calculer la longueur de la bisectrice intérieure et la bisectrice extérieure d'un triangle. هنا بيعلمني ازاي اجيب اللونجور دو بيسكتريس نفسه سواء انتريور او اكستيريور. طيب لو ادي بيسكتريس انتريور بنتكلم عن انتريور لوحدها بس. ده لونجل ا دي تريانجل ا بي سي كوب بي سي اون دي. يعني تريانجل كده وفي بيسكتريس وكوب اون دي. اللونجور بتاع ادي عايز اللونجور بتاع ادي مش بقى الحته البارتي هنا زي ما كان بيطلب، لا ده عايز ايه ادي. فبيقول لي ادي ايجال ايه؟ الرجل بتاعتها راسين كاري ا بي او كاري فوا سي او كاري موان بي دي فوا دي سي. تلاحظ هم الرابور اللي كنا بنستخدمه بس حطوهم فوق بعض مش سور بعض وبينهم سين موان. بدل ما كنا نقول ده سور ده ايجال ده سور ده هنقول دي فوا دي موان دي فوا دي. ده بالنسبه للانتريور. طيب هنا اكزامبل بيقول لي ا بي سي تريانجل ا بي 27 ا سي ب 15 27 و 15 ده بيسكتريس دي ب 18 سنتيمتر. عايز اللونجور بتاعت ا دي. طبعا هنا عشان اجيب لونجور ا دي في حاجه ناقصاني اللي هي سي دي. فبريميرمون اون دوا نعرف لازم نجيب اللونجور بتاع ايه؟ سي دي الاول. طيب عندنا ا دي بيسكتريس انتيريور يبقى المفروض نقول ايه؟ ان بي دي سور دي سي هي ايجال بي ا سور ا سي. يعني اقدر اقول ان 18 سور دي سي اللي عايزين نجيب الفالور بتاعها ايجال 27 سور ايه؟ سور 15. نقدر نعمل سيزو ببساطه يبقى دي سي تيجال 10 سنتيمتر يبقى عندي دي ب 10. طيب اجيب بقى اللونجور بتاع ا سي ازاي؟ الرجل اللي احنا قلناه راسين كاري دو ا بي فوا ا سي سور بي دي فوا دي سي كله بقى موجود دلوقتي. ا بي 27 ا سي ب 15 موان بي دي ب 18 ودي سي جبناها ب 10. يطلع راسين كاري دو 225 يبقى ايجال 15 يبقى اللونجور بتاع ا دي ايجال 15 سنتيمتر. Remarque dans la figure ci-contre AE ده بيسكتريس بس ده بيسكتريس اكستيريور لتريانجل ا بي سي. هنا بقى اللونجور بتاع البيسكتريس اكستيريور اختلف شويه في ايه بقى؟ هتلاقيها عباره عن راسين كاري. بص بقى ابتدى مين؟ بي او فوا او سي الاول. هناك كنا بنبتدي بالكوتي بتاع التريانجل. هنا لا بالبارتي بارتاجي بي او فوا او سي موان بي ا فوا ا سي عشان ما يطلعلوش فالور نيجاتيف. بياخد الكبير الاول موان الصغير. Exemple, calculer la valeur de x dans la longueur de AE. هنا في الفيجور ده هنلاحظ ان عندنا AE ده بيسكتريس اكستيريور. المفروض ان عندي بي ا سور ا سي بي ا سور ا سي بي ا سور ا سي est égal à BE sur EC. يعني x plus 5 sur 9 est égal à 4 plus 12 يبقى 16 sur 12. يبقى كده اقدر اجيب الفالور دو ا بي يعني اقدر اجيب فالور دو اكس. بعد كده اجيب الاو عشان اجيبها هعمل راسين كاري. مين بقى؟ هعمل راسين كاري ال 16 دي كلها فوا 12 موان الفالور بتاعت ا بي اللي جبناها فوا 9 يجيب لي الراسين كاري بتاعت اللونجور بتاع ا اللي هو بيسكتريس اكستيريور. ده دوفوار انا ساعدتك في الفكره بتاعتها واسيبك انت تحلها. Exemple تاني dans la figure ci-contre AD médiane. طبعا médiane يعني ايه؟ يعني بيكوب le côté opposé en deux parties égaux BD égale à DC. وعندنا ال DX ده بيسكتريس وال DY ده بيسكتريس برضه اتنين بيسكتريس كوب هنا في X و Y. montrer que عايز يعمل montrer ان X Y وال BC دول sont parallèles. طيب premièrement نمسك اللي triangle ADB. هنلاحظ ان ال DX ده بيسكتريس بس رايح كده الباز هنا AB triangle مايل شويه كده. يبقى اقدر اقول ان الرجل بتاعتي بتقول ايه بقى؟ ان ا دي سور دي بي اتجاه ا اكس سور اكس بي. ده من البيسكتريس بتاع الدي اكس. طيب في بيسكتريس بتاع الدي جراك يبقى ا دي سور دي سي ايجال ا جراك سور جراك اي سي. طيب الاثنين طبعا شبه بعض بس في حاجه انا عندي دي بي والدي سي دول قد بعض ايجو.
يبقى عندي هنا في الاول خالص هلاحظ في دي ان AX sur سوري AD sur DB وهنا AD sur DC، بس الدي بي والدي سي دول سون ايجو، يبقى الAD sur DB هي نفس الفالور بتاع AD sur ايه؟ DC. يبقى عندي ميديان قلنا دي بي ايجال دي سي، يبقى الرابور ده ايجال الرابور ده. اقدر اقول في الحاله دي ان A X sur X B est égal à AY sur YC، يبقى 2 1 2 et 3. نقدر نقول ان AX sur XB ايجال AY sur YC. طبعا لو بصينا على الفيجور AX sur XB ايجال AY sur YC، alors XY parallèle à BC. Soit ABC est un triangle tel que AB 18, BC 15, AC 12. D appartient à BC, BD ب 9. ده 18 وهنا ب 12، وبيقول لي ان عندي تراس AE perpendiculaire sur AD. طبعا دي هتفكرني دول perpendiculaire على بعض، يبقى انا كده اكيد دول اتنين ايه بيسكتريس، بس لو ثبتناهم يعني. فبيقول لي démontrer que AD bisectrice de l'angle BAC، عايز يعمل montrer ان AD ده bisectrice، puis calculer la longueur de CE، عايز يعرف CE. طيب premièrement التريانجل ABC، ركز كده في التريانجل ABC، انا عندي AB وعندي AC، دي 18 ودي 12، يبقى 18 sur 12 rapport 3 sur 2. طيب الفالور بتاعت سي دي بكام؟ سي دي هي عباره عن بي سي موان بي دي، يعني دي كلها كانت ب 15 ودي ب 9، هو مديني 15 و 9 ديهم لي في الدوني، دي 15 و 9، يبقى 15 ايه موان 9 هيطلع لي السي دي ب 6. يبقى انا عندي بي دي سور دي سي هيبقى 9 سور 6، 9 سور 6 بالسمبليفي يطلع 3 سور 2، يعني نفس الرابور بتاع ا بي سور ا سي. يبقى ا بي سور ا سي هي بي دي سور دي سي نفس الرابور، ما دام دول ايجال يبقى اقدر اقول ان ا دي ده بيسكتريس لونجل بي ا سي. طيب جبنا خلاص ده بيسكتريس، بيقول لي بويسكون دي او انا عندنا دول بيربنديكولير وده بيسكتريس انتريور، يبقى اكيد ده كمان بيسكتريس ايه؟ اكستريور، عشان هما بيربنديكولير ما بين الدو بيسكتريس دايما. يبقى ا او ده بيسكتريس دي لونجل ا اكستريورمون، يبقى عندنا نقدر نقول ان بي او سور او سي الرجل بتاعت البيسكتريس اكستريور ايجال بي ا سور ا سي. يعني بي او سور طبعا بي او سور او سي ممكن نقول كده، يبقى بي او اهي سور او سي، يبقى اللي هي 15 بلس سي او سي سور او سي ايجال 18 سور 12، 18 سور 12. نعمل السيزو اقدر اجيب الفالور بتاعت او سي ايجال 30 سنتيمتر. Exemple ABC diamètre AB diamètre pardon dans un cercle où l'AC d'accord ou C est à tangente. Oui, biodini E appartient tel que une BD sur BE est égal à DC sur CE. ده donné. بيقول لي montrer que أول حاجة premièrement إن AC bisectrice de l'angle C extérieurement. طيب نفتكر كده مع بعض، هو اداني أول حاجة إيه؟ مديني الدوني BD sur BE égale à DC sur CE. BD sur BE est égal à DC sur CE. ده بيخليني أقول إيه؟ إن CE ده bisectrice intérieure للتريانجل BEC. ده أول حاجة. أنا عندي كمان AB diamètre، أفتكر كده من تروزيام بريباراتوار، ما عندي AB diamètre يبقى الأنجل انسكري اللي هو BAC دايما ده بيبقى 90. يبقى كده عندي أنجل 90 وفي بيسكتريس انتريور، يبقى أكيد الAC دي بيسكتريس إيه؟ اكستريور. يبقى عندي بيربنديكولير ودي كان بيسكتريس انتريور، يبقى دي بيسكتريس ايه؟ اكستريور. يبقى AC بيسكتريس اكستريور. نقول الرجل بقى بتاعتها دي A sur AE معايا، دي A sur AE est égal à DC sur CE اهي. يبقى اقدر اقول ان دي A sur AE egal برضه دي بي sur BE، دي بي sur BE من نفس الرابور، يبقى نقدر نقول ان دي A sur AE تجعل AE sur EB، وده اللي كان طالبه في نمرو B. Et merci pour votre attention et au revoir.